السيد الوزير، من بين الأسباب اللي خلات الشباب يخرجوا اليوم للشارع هو تسقيف السن اللي كنعتبروه جريمة في حق هاذ الشباب اللي قراو، وفي التالي تلاح ل câblage وللمعامل، وكاين اللي تلاح للبحر وكاين اللي بقى مبيطل. فين خليتوا الكفاءة والجدارة يا حكومة الكفاءات؟ إذا حتى أنتم كوزراء وحنا كبرلمانيون خاصنا تسقيف السن، أولا بحال هذه القرارات كنطبقوهم غير على ولاد الشعب. راه لا يعقل وزير عنده 60 سنة فما فوق عندنا يدير الدروس الخصوصية باش يجي يتهجى علينا في البرلمان. الكفاءة كتحدد بالامتحان الكتابي والشفوي السيد الوزير، ماشي بتسقيف السن والانتقاء. وإلا كتقلبوا فعلا على تحفيز وتجويد المنظومة التربوية فراه خاصكم ترفعوا من مناصب التوظيف مباريات التعليم. أما إلا كنتوا كتقلبوا على إصلاح منظومة التقاعد والخصاصة على ظهر الشباب فالتسقيف ماشي حل، لهذا خاصكم تراجعوا عليه. عوض ما نضيعوا الوقت في قرارات ارتجالية بحال تسقيف السن السيد الوزير، سير الدورة عندك أزيد من 5000 مدرسة ما فيها لا ماء لا ضوء، عليها القطرة من الفوق وبدون مراحل. لهذا بغينا اليوم قرار نهائي السيد الوزير. احنا مقبلون على مباراة التعليم للتراجع عن تسقيف السن والانتقاء. ما بغيناش تقول لنا عاد ندرسوا الإمكان. هذا الشيء إلا بغيتوا تردوا الاعتبار للشباب المغربي اللي كيحب بلادو وباغي يحب بلادو. واحد نسبة النجوح في هذه العملية تاع 90%، يعني 90% ديال الأطفال اللي غادي يهضروا المدرسة تاع النجوح في اخوان، الله يرحم لكم الوالدين، ما سمعوا كملوا كملوا هذا الفيديو، الله يرحم لكم الوالدين. هزيت الكتاب ديال خويا الصغير كيقرا في الرابع ونتصادف مع هذا النص دايرينو لهم. تخيلوا معايا، شوفوا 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 شنو دايرين لهم. انا غنقرا لكم وانتم حكموا اخويا، راه vrai والله حتى خاصنا حق في التعليم وخاصو يتصلح التعليم بزاف. شنو كتبين لهم؟ احنا غنقراو من هنايا. وعندما غرقت سفينتي عشت سنتين تحت الماء بنفس واحد استمتع بشواء لحم القرش. ماذا تقول؟ كذاب، أنا كذاب، أنا متفاخر، سألقنك درسا أيها الوغد. يقوم بحركات بسيفه، يا بام باق طرق طرق فاق مرملاق يا قزاف زرت لف بف رف. دابا دخلنا عليكم بالله، واش هذا تعليم الإخوان؟ واش هذا مقرر يطلبوه المدارس للتلاميذ في المؤسسات المدرسية؟ راه vrai خاصنا حق في التعليم، نعاودوا النظر في هادشي. بالنسبة للمعايير اللي كان الدفع من القدرات والمهارات، جات واحد الشركة l'UM6 مع MIT وداروا التجربة وطرحوا هذه الاسئلة اللي عطيتك النتائج. السيد النائب. صوت السيد الوزير. ديال 8 مليون تاع التلاميذ واللي مهم هو كنشكر السيد الوزير. مكلف العلاقات مع البرلمان، كنتي تجاوب بدل ما تعطيه الجواب، كنتي تقوم وتجاوب بلاصتو بما انه ما قادرش يجاوب على السؤال. شكرا.